سيارة Cherokee 2014، عطاوني 65، فيها جنبه مسبوغه. ها هو الحاج قال لي بيعني. هاي مدها لي بالسومه هذه. مازالت يا بابا. مدها لي بالسومه. مازالت يا بابا. يا ولدي يا. مازالت. هاي فيها جنبه. زيد ريقل روحك. لا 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 يا سمعت انا واش راح نقول لحبيبي؟ انايا هاو راه تحشم الرجالة هذه ويدعي كاملة راه تحشمها. هاي انا والله اسمع ولا حارب. روح تفضل. يزيد فضلك. moto ب 47 دير. جات 14 moto ب 47. moto هي moto في بلاصتها. هو راح يموت بها هو. 65 اسمها moto ودا راح يموت بها. زيد بابا هذا سوق وهذا ما دخلش. هاي هذا ما دخلش يا بابا. زيد ريقل روحك شوية نبيها لك. اسمع انا كون جا عندي ولا ما خسارة فيك. زيد ريقل روحك يا بابا من ال prix هذاك للنظر. انا راح ندير على سومه السيد سامك بيها. هاي يا سيدي ما نرجعش او فيها جنبه وفيها باب الراجل السيدة يتباعت وخرج سامني وراح وقال لي من بعد نزيدو نحكيو. حبيت نبيع له قال لي من بعد كي نجي قادر ما يرجعش. قال لي من بعد نجيك prix خلاف قال لي ما تنوينيش بها. ممكن قادر طلعها الفوق وخليها. ما طلعها الفوق. هاي يا سيدي والله قال لي شا قال لي ما بعتيش بال prix هذا قال لي من بعد ونزيدك prix قال لي بالصحة وتبيع لي. نقول لك شوف قلت له كان ساعدني انت مخروج الشباب وقت ما ديرش. والله اسمع السوم هذه شاريها نيف. ها نهضر معاك والله نيف. اعطيها له. هاي ها اعطيها له. والله اسمع هاني نهضر معاك على قد ما هاي والله ريقل روحك 65 اعطيها له. ما نخرجش اعطيها. اسمع 65 والله ما خارج. اسمع نشريها التاكسي هذه تمن بربي واش مسقامت لي. هي مسقام. مسقام انا مسقام حسرة. اسمع مسقام تشري بالغلات. اسمع انا نشريها شباب شباب من دي عند طولي من دي عند mécanicien والله شاريها نيف. شاريها نيف. انا شاريها نيف. تعاملت معاه قلت لك قل له المعاملة معاي كيفاش تعامل. اسمع وين هو بلال القسنطيني هذا؟ 4% على طلعش 4%. يطلعوه. اسمع اسمع لوبيا لا عدس حمص. طلعوها اللي مقرين لبرا. طلعوها مقرين لبرا يجي كل واحد يشوف اللي عنده الطوموبيل يجي يطلعها ويروح عليه ومن بعد هو على 10:30 يخرج للسوق تكون عنده او عنده déjà السومه تاعو يقول لك هاي تسامت هكذا وهو اللي في السقاق الهين مش في السوق هو اللي يطلع السومه. هاي هذا هو بس هاي تكتب غير اللي اسمع هي تكتب غير اللي كتبها لك ربي وكان صوردك الحلال اي والله يعطيوك 70 كيما يكون عندك صوردك حلال تديها ب 60 كيما تكون سميتها ب 60. يعني ناظر انا داير ب 65 فحوله قدام الاذاعة ومش كيما ندي الاذاعة باش نبين في روحي. لا لا نعم 65 نعم ونزيد نديها نحوس بها 4 سنين نخلف. كي نحوس بها انايا خسارة فيا. ماشي خسارة ركبت كدا. نعم امين امين فيها بركة فيها بركة فيها بركة فيها بركة. الحاج خليه مازلت صغير فيها بركة مازلت صغير. عامين راك جبت الصوارد فيها بركة. 4 شهر من اللي مريفيزي قلت لك مريفيزي ويلي خويا mécanicien. لا الموتور مليح يا حبيبي الموتور والله ما انا واش تقول لي واش تقول لي انا الكلمة السابقة على بالي تروح لقلبي. شوف ما زدتي لي والو حتى تجيني 65 وكل هكاك وبعتها للاول ما لا الاول ورجعها لك. ما رجعهاليش. لا رجعها لك رجع الوقت اللي داه عند طولي كاع فيها حوايج خلاف ماهيش حاجة. هاي يا شباب راح تحشم تحشمنا يا بابا. والله اسمع تكفي عبد بابا وتحت الترابه. ربي يرحمه. كلمة بابا هضرك عالية. هيا عشريها كانك داجيه لباباك. والله ما نقدر. انا كيما قلت بابا تحت التراب انا مسيب تحت التراب. والله في زوز. والله ما نقدر. انا نتعطر بيك وجاو عندي والله نمدهم لك كيما تقول انت. يعني نهضر. هضرك عالي 65 والله ما نخرج فيها. حبيبي 65 انت راح تبعث لي جات 14 ولا كوكسي. فهمتي انا كي نبيعها هذه والله تعالى في راهي خلاف. لا باينة يا صاحبي وجه بالجاب وجه نشري ب 65 نلقى لي حاجة ب 65. لا لا ما كانش الغلاء الغلاء كاين. نلقى لي حاجة ب 65 ما كانش الغلاء ما كاين الغلاء كاين والله ما كاين بابا. حبيبي انا واش راح نقول لك الكلمة الاخرى تمدها لي ولا ما تمدهاليش؟ والله قدرك عالي يا بابا سامحني وبالك ما تقوليش قدرك عالي. ما نقدرش. تمدها لي ولا ما تمدهاليش؟ ما نقدرش بابا. ربي يجيب لك حبيبي. ان شاء الله سمعت يا ربي يرزقك ان شاء الله. انا نهضر معك كولدي وانا دايم ما لبسناش الى والو، راح تفرح دار كاملة، دار كاملة راح تفرحها. وهاني حاضر معاك. هاو نهضر ويعطيك ربي من ورايا. اعطيني 70 والله يجعلك شربه. لا بزاف، ما عنديش. ما عندوش. ما عنديش. انا ما نقدرش. وانا ما نقدرش يا بابا، شو ما عندك؟ وانا ما نقدرش. ربي يجيب لك يا درت بابا. لك prix تاع دار. ربي يجيب لك هذا وزعل. ربي يجيب لك. ربي يحفظك.